Alors, la deuxième partie de l'exercice numéro 1. Transformer l'écriture en seule puissance. هنا ما طلبوش مني نحسب هاد لي بويسونس كيف درنا في لا بارتي الاولى، ما طلبوا مني اني اعيد كتابة هاد العددين على شكل عدد واحد أس واحد. داكوغ، دونك هاد 7 أس 2 في 7 أس 3 ما بغوناش نخليوها على هاد الشكل هذا، ولكن نكتبوها بطريقة مختصرة. دونك لا ميم شوز لي زوطخ اوبيراسيون، غير هي واحد القضية إلا ما كنتش ضابط القواعد راه ما غاديش يمكن ليا نقدر نحسب هاد نصاوب هاد التمرين هذا. داكوغ، اون فا باسي à la deuxième partie. Donc 7 à la puissance 2 fois 7 à la puissance 3. شنو عندهم même base اللي هي 7، وعندي la multiplication يعني اش كندير وكنشد انا هاد 2 كتولي بلس 3. داكوغ، بحال هكدا. ملي كيكونوا عندي la multiplication ديال دو نومبر sous forme دي بويسونس، وهاد لي دو نومبر اللي هما على شكل قوى عندهم نفس القاعدة هي هاد 7 هذا، وهذا الاكسبوزون هذا هو الأس. القاعدة هي 7، الأس هو 2، القاعدة هنا هي 7 والأس هو 3. ملي كتكون عندي هاد الجداء أنا ندير لكم مثال. دونك A à la puissance par exemple n fois A à la puissance m، اش كتساوي ليا؟ كتساوي A à la puissance n plus m. donc هاد الملتيبليكاسيون كتحول الى اديسيون. داكوغ، و ليكسبوز لا باس كنخليها لا ميم. يلا نفس الشيء غادي نحاولوا نطبقوا هاد القاعده هادي. داكوغ، دونك اشنو غتعطيني 7 à la puissance 2 plus 3، ونحسب 7 à la puissance 5. هادشي اللي مطلوب منا، سي تري سامبل. داكوغ، لا ميم شوز هنايا نديرو ايكال ميم باز، هي نفس القاعدة اللي هي 7، و لي زيكسبوزون اش غندير لهم؟ ندير لهم لاديسيون، يعني 6 بلس 9. هاد بلس منين جات؟ لاديسيون منين جات من لا ملتيبليكاسيون. لا ملتيبليكاسيون في لي بويسونس كتحول الى اديسيون يعني الى جمع، وندير 7 à la puissance combien 15. داكوغ، هنا لا ميم شوز مي رد البال، هنا عندي لا ديفيزيون كتحول لا سوستراكسيون، عقلوا عليها، القسمة كتحول للطرح، والضرب كيتحول للجمع. دونك هنا واش عندهم ميم باز؟ وي عندهم ميم باز. لا باز شكون هي هنا؟ هي 4. دونك كنشد ليكسبوزون للفوق اللي في النيميراتور، يعني في البسط نشد ليكسبوزون ديال البسط. ليكسبوزون ديال البسط شكون هو 5، وننقص منه ليكسبوزون ديال المقام ديال الدينوميناتور. داكوغ، دونك علاش ولات ناقص هنا؟ لان بحال اللي شديت 5 نقصت منها 2، داكشي الفوق نقص منه للتحت. علاش درنا ناقص؟ لان قلنا القسمة كتحول الى طرح. دونك ندير 4، 5 ناقص 2 هي 3، دونك غتعطيني 4 à la puissance 3. هنا خصني نرد البال، عندنا قاعدة أخرى. القاعدة كتقول بأن كانت عندي A à la puissance n par exemple le tout à la puissance m. فاش كندير هنا؟ هي A هنا ضرب، داكوغ، n fois m. لا ميم شوز غادي نجي ندير موان، باردون، بعدا نمسح هادي الأولى ولا alors moins 6 ou bien نحولها هنا، veuillez m'excuser. donc égal ناخد هاد العدد كامل راه هو moins 6 moins 6 à la puissance 2 fois combien 6. اللي كندير la multiplication. d'accord، وندير égal moins 6 à la puissance شحال 2 fois 6 شحال هي 12 égal l'exposant كي داير هنا pair ولا impair؟
بار لأنه قابل قسمة على 2. وحنا كنعرفو بأن أي عدد كيف ما بغا يكون إلا كان ليكسبوزون ديالو يعني الأس ديالو عدد زوجي يعني عدد قابل للقسمة على 2 فدائما كيكون موجب. ممكن ندير 6 أس 12 داكوغ. وكنكون ساليت l'exercice ديالي اللي هو l'exercice numéro 1. On va passer à autre chose.